اخواني اخواتي، السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير بصحه جيده وفي احسن الاحوال. مرحبا بكم كاملين ومرحبا بالناس الجداد اللي التحقوا بالقناه. خوتي، حتى نتوما الا كنتو اول مره غتشاهدونا ضغطوا الان على زر الاشتراك وفعلوا الجرس باش توصلوا بجديد الفيديوهات. اذا خوتي غادي نشوفوا بعض الاعلانات في موقع ماروك انونس. بالنسبه للناس اللي ما يعرفوش انهم يدخلوا الموقع ماروك انونس، والناس اللي مازال ما تسجلوش في الموقع ديال ماروك انونس، فاخواني غنسهل عليكم الاموريه. غنعطيكم بعض الاعلانات اللي تنشروا اليوم. كاينين اعلانات اخواتي اخواني اللي فيهم ارقام الهواتف، وكاينين اعلانات اللي خاصكم ترسلوا السيره الذاتيه وطلب العمل اذا كان متوفر عبر الروابط اللي غنخليهم لكم في صندوق الوصف. اذا خوتي بقاو معايا، غنمشيو للموقع. اذا الموقع ماروك انونس اللي هو هذا كنشوفوه الان امامنا، فغادي نعطيكم بعض الاعلانات اللي نشروا اليوم. كنتمنى انكم تبوستيليو لهم وتعيطوا في الارقام الهواتف الا كانوا داروا لينا ان شاء الله في الاعلانات. اذا على بركه الله غنبداو بمدينه سلا. مدرسه كتقلب على كيسير، جروب سكولير كتقلب على كيسير اللي تكون عندها خبره في المجال، ولا امينه صندوق تكون عندها خبره في المجال ديال الكيسير، وتكون عندك اللغه العربيه والفرنسيه، وتكوني اختي كتعرفي لي زوتي يعني انفورماتيك، تكوني تعرفي تخدمي في الحاسوب. دونك تكون عندك الكاباسيتي دو جيستيون افونسي، يعني الكاباسيتي ديال لا جيستيون، وتكون عندك لاسبري ديكيب. اذا بالنسبه للمستوى الدراسي كما كتشوفوا النيفو ديتود خص يكون عندك باك بلس 2، يعني بكالوريا زائد اثنان. بالنسبه لهذا الاعلان خصكم تبوستيليو مباشره، نخليكم الرابط ديال الاعلان في صندوق الوصف. اللي مهتم بهذا الاعلان يمكن لها تبوستيلي مباشره. اذا غادي نمشيو للاعلان الثاني. مدينه الرباط مطلوب فوندوز او بائعه في مغازا متواجده بالرباط. اذا غادي نقراو الاعلان. دونك هنا دونك لي ميسيون دونك تقدروا تقراو. غادي نعطيكم غير باختصار شنو طالبين. تكون عندك فورماسيون باك بلس 2 ولا بلس 3، تكوني يعني تري بون بريزونطاسيون اي ان بون سون دو لا كومونيكاسيون، تكون يعني عندك الكومونيكاسيون مزيانه مع لي كليون، تعرفي تجذبي لي كليون بطبيعه الحال. بالنسبه وتكون عندك خبره في المجال ديال الفوندوز او لا البائعه. بالنسبه لهذا الاعلان اخواتي ما دايرينش رقم الهاتف، فيمكن لكم تبوستيليو مباشره من خلال الموقع ولا الرابط اللي نخليه لكم ايضا في صندوق الوصف. هذا بالنسبه للفوندوز ولا بائعه في مغازا. اذا الاعلان الموالي: دار بيضاء grande industrie basée à Casablanca à la recherche d'un chauffeur en urgence doté d'un permis de conduire BCDEB EDEC. Merci de nous faire parvenir vos candidatures via Maroc Annonce. دونك الشركة كتقلب على شيفور أو سائق تكون عندك رخصة سياقة من نوع بي سي دي، يعني يكونوا جميع رخص السياقة متوفرين عندك. بالنسبة للمستوى الدراسي كما كتشوفوا نيفو ديتود غير مهم. بالنسبة للكونترا غادي تكون كونترا انتيغيم. بالنسبة للصالير ما ذاكرينوش في الإعلان. اذا الشركه العنوان ما دايرينش عنوان الشركه، ما دايرينش الاسم، فدايرين فقط انك ترسل اخي السيره الذاتيه لطلب العمل من خلال الموقع. واحد النقطه اللي ما عرفش الاخوان يصيفط السي في ديالو، يمكن لكم ترسلوه ليا البريد الالكتروني اللي غيظهر لكم اسفل صندوق الوصف، اللي هو ريكروتمون، ماشي ريكروتمون عفوا، اوفر دومبلوا 132 @gmail.com. اللي ما عرفش يصيفط طلب العمل يرسل لي السي في ديالو في لادريس ايميل اوفر دومبلوا اللي غتبان لكم في صندوق الوصف، اوفر دومبلوا 132 123 132 @gmail.com. اذا هذا الاعلان بالنسبه للدار البيضاء. غادي نشوفوا الاعلان الموالي. تطوان، الناس ديال تطوان كيسيي كونطابل تطوان. دونك هاد الشركه تيقلبوا لهاد الناس، يقلبوا على كيسيي امين صندوق، وكيقلبوا على محاسب في مدينة تطوان. نو سوم على ريشيرش دان كيسيي اكسبيريمونتي بازي تطوان، تكون عندك تجربة في المجال ديال
الكيسيو والسيد اللي يخدم معاهم كونطابل، تكون عندك مجال خبرة في المجال ديال الكونطابيليتي، اولا كنظن محتاجين سيد واحد لا يخدم هاد جوج ديال لي طاج. المهم نتوما غتواصلوا معاهم وديك الساعه غادي تشوفوا اشنو المضمون ديال الاعلان. دونك قالوا لينا ميرسي دو نوز ادريسي فو سي في اون بيس جوينت. دونك خصكم تصيفطوا السي في ديالكم مباشره. الكونطرا غتكون دائمه. الشركه الاسم ديالها اللي هو سوسيتي دو ديستريبيسيون. دونك المجال ديالها توزيع. مستوى الدراسي باك بلس 2. اذا غادي نهبطوا لتحت هنا، ما كاينش رقم الهاتف، فغنخلي لكم الرابط في صندوق الوصف، يمكن لكم تبوستوليو مباشره. غادي نمشيو للاعلان الموالي. دار بيضاء، مطلوب مساعده في فارماسي سيتوي او سيكتور، يعني كاين في عين الشق، تيقلب على مساعده ديال بائعه، يعني تكون معقوله وتكون عندها تجربه. دونك الكونطرا غتكون انابيك. الصالير غيكون ما بين 2000 و 3000 درهم، والمستوى الدراسي يعني باك بلس 2. فهما كيحطوا فقط، يعني كيحطوا باك بلس 2 ولا باك بلس 3. الا كانت عندك تجربه في المجال، واخا عندك فقط مستوى دراسي يعني قل من الباك، ولا عندك باك، يمكن لكم تبوستيليو اخواني اخواتي، ماشي مشكل. دونك هذا الاعلان ما فيهش رقم الهاتف، فقط يمكن لكم تبوستيليو من خلال الموقع. نخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف. الاعلان الموالي دائما مدينه الدار البيضاء. واحد السيده اللي كانت طلبتني على كتقلب على تخدم في المجال ديال كينيزيثيرابوت دونك ا كازابلانكا. اذا اختي الا كنتي شفتي هذا الفيديو، ولا اي اخت عندها يعني المجال ديالها كتخدم كينيزيثيرابوت ا كازابلانكا، يمكن لك تبوستيلي اختي في هذا الاعلان. بالنسبه للصالير يعني ما بين 4500 حتى 5000 درهم. تيب دومبلوا يعني مده يعني طون بلان، يعني ماشي مؤقت، يعني دائما كونطرا غتكون فيها 12 شهر. وهادو هما داكشي لي ميسيون اللي غادي ديري. دونك اسيغي دي زاتيليي دو ماغازان دو ميساج pour bébé, assurer des séances de spa pour bébé, contrôle, entretien et stérilisation des matériels. المهم هادشي كامل غادي تقراو اخوات. غنهبطو شويه تحت، غادي نشوفو ما دايرينش رقم الهاتف، دونك غادي تبوستيلي مباشره من خلال الموقع. غنخلي لكم الرابط ايضا في صندوق الوصف. كنتمنى لكم التوفيق. غنمشيو لمدينه الرباط. مطلوب مدرسه ولا enseignante. Nous recrutons pour notre école préscolaire et primaire à Rabat des profils anglophones et francophones، يعني تكون عندك اللغه الانجليزيه والفرنسيه. Les candidates intéressées doivent avoir un très bon niveau de langue، تكون عندك اللغة جيدة. Profil avec et sans expérience peuvent postuler. دونك إلا كانت عندك تجربة ولا معكش تجربة، يمكن لك تبوستيلي أختي في هذا الإعلان. إذا اسم المدرسة اللي هو فيزيون سكول. نيفو ديتود ما دايرينوش، صالير ما دايرينوش. الاسم ديال الشخص اللي هو ابن إبراهيم صراح. اذا غادي تبوستيليو ما ديالش رقم الهاتف، غنخلي لكم الرابط ايضا في صندوق الوصف. الاعلان الموالي مدينه طنجة. مطلوب سيرفوز ولا بائعه. نو ريكروتون بور ان اوتيل دو لوكس. اوتيل يعني كيقلب على بائعه تكون عندها خبره في المجال. يكون عندك باك بلس 2 في لا ريستوراسيون. اكسبيريونس اكزيجي دو موان 3 زون، تكون عندك على الاقل 3 سنين ديال ليكسبيريونس في نفس البوست. كونطرا غادي تكون انتريم. بالنسبه للصالير غيكون ما بين 2000 و 3000 درهم. نيفو ديتود دونك دايرين باك بلس 2. غنهبطوا شويه غادي نشوفوا بان ما دايرش رقم الهاتف. غنخلي لكم ايضا اخوان اخوات رقم الرابط في صندوق الوصف. اذا غادي نمشيو للاعلان الموالي. محمديه شركه كتقلب على سودور. نو سوم اون سوسيتي دو طولغي، يعني طولغي كيسوقوا السيارات في عين حروده. نو سوم على ريشيرش دان سودور، شي واحد يكون يعني الحرفه ديالو سودور، تكون عندك خبره في المجال. دونك بالنسبه للكونطرا غتكون دائمه. الشركه سميتها تي اي ام ولا تيم. الصالير ما كاينش. النيفو ديتود غير مهم. اذا السيد اللي المكلف اللي هو نور منار اولا السيده. دونك ما كاينش رقم الهاتف، غادي تبوستيلي وايضا نخليكم الرابط في صندوق الوصف. الاعلان الموالي. شركه كتقلب على شيفور. entreprise située à نواصر، كاينه في نواصر. cherche
à recruter pour son propre compte des chauffeurs expérimentés. تكون عندكم تجربة في المجال، نيفو ديتود باك بلس 3 اكسبيريونس، تكون عندك الاكسبيريونس مينيموم ما دايرينش تقريبا. المهم كونطرا غتكون مؤقتة سي دي دي، السالير غيكون ما بين 2000 و 3000 درهم. اذا نشوفوا لتحت ما كاينش رقم الهاتف، فغنخلي لكم ايضا رابط ديال الاعلان في صندوق الوصف. غادي نمشيو للاعلان الموالي، مدينة الرباط. شركة كتقلب على مساعد الموزع، يعني مساعد ديال ليفرور. Une société de distribution et de logistique cherche des aides livreurs كيقلبوا على مساعدين ديال السائقين. تكون عندكم اكسبيريونس pour son agence Araba، تكون عندك مينيموم يعني على الاقل نيفو باك. الاكسبيريونس تكون يعني ضروري دون ان بوست في نفس لي بوست. بيرمي يكون عندك بيرمي سي، يعني غادي تسوق، يعني غتسوق شاحنه، يعني بيرمي سي ديال حجم، شاحنه ديال الحجم الكبير، ولا كارت بروفيسيونيل. الكونطرا غتكون مؤقته سي دي دي، اونتربريز يعني شركه دي تي اس. النيفو ديتود دايرين نيفو باك. بون غادي نهبطو شويه، ما كاينش رقم الهاتف، غنخلي لكم ايضا اسمحوا لي مشات ليا الرابط في صندوق الوصف. اذا غنمشيو مباشره الاعلان الموالي. كازابلانكا، دار بيضاء، مطلوب فام دو ميناج، عامله نظافه. Je suis à la recherche des profils femmes de ménage pour notre client important، يعني كنقلبوا على فام دو ميناج لواحد الكليان اللي هو مهم pour des postes à pouvoir à Casablanca. لوغيغ ديال الخدمه من 6:30 ديال الصباح حتى ل 4:30 ديال العشيه. دونك خاصك تكون عندك تجربه، يعني تكون عندك لغه فرنسيه وسن ما بين 25 و 40 سنه على الاقل، وتكون عندك يعني السرعه في الخدمه والكاليتي ديكزيكسيون، ديسكريسيون اي ترافاي اون ايكيب. دونك الكونطرا تكون كيما قلت لكم، يعني غتكون كونطرا مؤقته. المستوى الدراسي غير مهم، والسالير ما كاينش، ما ذكرينوش. بالنسبه للاعلان ما دايريش رقم الهاتف، غنخلي لكم الرابط في صندوق الوصف. كما قلت لكم اخواتي اخواني، دونك اللي ما عرفش يبوستولي غادي تصيفطوا ليا لادريس ايميل، غتصيفطوا ليا السي في ديالكم في لادريس ايميل اللي في صندوق الوصف، غادي نبوستي لكم من عندي ان شاء الله، وكنسالكم فقط دعوات الخير. اذا كازابلانكا، الدار البيضاء، مطلوب مساعده مدرسه ايكول ماتيرنيال كازابلانكا سور بولفار غاندي. كتقلب على مساعدة مدرسة، كتقرا كتهضر مزيان اللغة الفرنسية، تكون عندك اكسبيريونس على الأقل عامين. إذا اللي مهتمة كاين رقم الهاتف، يمكن لكم تصيفطوا السيفي في الرقم 06 60 71 61 68. بالنسبة ليكول ما كاينش الاسم ديالها، الصالير ما كاينش، ونيفو ديتود ما ذاكرينوش. دونك غادي نهبطو كيما قلت لكم، دونك غادي تلقاو فقط يمكن لكم ترسلوا السيفي ديالكم في هذا الرقم. غنشوفوا الاعلان الموالي. دار البيضاء، دونك مدرسة كتقلب على مدرسة اللغة العربية، يعني arabe élémentaire. Un groupe scolaire عفوا privé est réputé et à la recherche d'enseignants de langue arabe ayant au minimum une licence et une expérience significative dans l'enseignement pour un poste stable et en forte croissance. Le profil recherché est être pédagogue et présentable et très bonne élocution. Donc تكون يكون السي في مزيان، وتكون يكون يعني سي في متقون وفيه جميع المعلومات اللي يعني متعلقة بالتجربة ومتعلقة بالمستوى الدراسي إلى آخره. إذا بالنسبة للإعلان غنهبطو شوية، ما كاينش رقم الهاتف، أيضا غنخليكم الرابط في صندوق الوصف، يمكن لكم تبوستوليو مباشرة. إذا إخواني أخواتي، هادو هما الإعلانات اللي كانوا عندنا اليوم، فكنتمنى أنكم تعطيونا الآراء ديالكم بالنسبة لهذا الفيديو والطريقة ديال التقديم. يعني عطيتكم إعلانات من خلال موقع ماروك أنونس، إلا شفتوا يعني الفيديو مزيان وبان لكم بأن بغيتو نحط لكم يعني نسهل عليكم بلا ما تدخلوا للموقع، طرحت لكم فيديوهات فيهم اعلانات على هذا الشكل هذا، ونخلي لكم الروابط وارقام الهواتف في صندوق الوصف. عطيوني اراءكم في صندوق التعليقات، وان شاء الله ما يكون على الخير. تبارك الله عليكم خوتي، وكنتمنى لكم التوفيق، الله يسر امركم كاملين، ونتلاقاو في فيديو قادم. دمتم في رعاية الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.